أقام التجمع اليمني للإصلاح في مأرب المدينة حفلا خطابيا وفنيا بمناسبة الذكرى 29 لتأسيس حزب الإصلاح والذكرى 57 لثورة 26 من سبتمبر المجيدة. وقال رئيس المكتب التنفيذي لإصلاح مأرب إن حزب الإصلاح هو أحد ثمار ثورة 26 من سبتمبر التي أتت بالديمقراطية والشورى، مؤكدا أن الإصلاح امتداد للحركة الإصلاحية العربية بثلاثيتها الإسلامية والقومية واليسارية. أصبح التجمع اليمني للإصلاح الذي يحتفل اليوم بالذكرى 29 لتأسيسه ثمرة من ثمرات ثورة 26 سبتمبر. فهو بحق أي التجمع اليمني للإصلاح منتج وطني خالص، ويعتبر نفسه أنه امتداد للحركة الإصلاحية في الوطن العربي بثلاثيتها الإسلامية والقومية واليسارية. من جهتها أشارت المرأة الإصلاحية في كلمتها إلى التضحيات التي قدمتها المرأة في سبيل القضية الوطنية ومواجهة الإمامة الجديدة، فقد ضحت بابنها وأخيها وأبيها وزوجها للدفاع عن الوطن والجمهورية. ودفعنا بأغلى ما نملك من الأزواج والأولاد والأبناء، وكذلك بأغلى ما نملك من الآباء، وبذلنا أموالنا من أجل الدفاع عن اليمن. ولم تقتصر المرأة الإصلاحية على ذلك، بل تعدت إلى تمثيل النموذج الأسمى في إبداعها وتفانيها في الثبات على الملمات الصعاب عند سماعها لنبأ فقدان ابنها أو زوجها أو أخيها. وأكدت كلمة الأحزاب السياسية أن التجمع اليمني للإصلاح مشروع وطني وقومي، وعلى الجميع نبذ الخلافات والتوحد خلف الهوية اليمنية التي تحيط بها الأخطار. التجمع اليمني للإصلاح مشروع وطني وقومي لا خلاف عليه، وليس لحاله، الجميع كلهم معه، وعلينا أن نتماسك، وعلينا أن نثمن كل التضحيات للشعب اليمني، وعلينا أن نمشي بإصرار نحمى هويتنا الوطنية ومشاريعنا التي تحاول أدوات التعطيل تعطيلها. لن نسمح لهم وشكرا جزيلا. وشهد الحفل عددا من الفقرات الفنية والمسرحية المعبرة عن مسيرة الإصلاح النضالية، واختتم الحفل بتكريم الأوائل والمبرزين في الثانوية العامة من شباب الإصلاح. زين العابدين بن علي، مأرب.